الشخير مشكلة عويصة، أقل واحد فيها تعبان هو المشخر نفسه، اللي بكلها حرام اللي نايم جنبه. تعرف إنه نص الشعب بشخره؟ وبعد سن 60 بصير تلتين الشعب. قوة الشخير ممكن توصل ل 90 ديسيبل، ما يعادل صوت شاحنة مرة من جنبك. الكلام العادي بيكون 60 من 50 ل 60 ديسيبل. 2% من المشخرين ممكن يوقف عندهم النفس وهم نايمين. أكيد هذا الشيء جدا خطير، لأنه نسبة الأكسجين الواصلة للمخ وبقية الأعضاء بتقل. شو هو الشخير؟ الشخير ببساطة هو صوت الهواء لما يمر بممر تنفس ضيق. وانت نايم بترتخي عضلات اللسان وعضلات الحنك، وبالتالي بيضيق ممر التنفس. اللي بيزيد الطين بلة إنك تنام على ظهرك، لأنه الجاذبية راح تسحب اللسان لتحت وتضيق الممر أكتر وأكتر. الدكاترة الألمان بيقولوا كل ما علي كل ما علي صوت الشخير كل ما كان دليل على شيء أخطر. شو العوامل اللي بتزيد الشخير؟ السمنة، الدخان، الكحول، الاستغراق بالنوم، بمعنى واحد كان عنده يوم طويل شاق قبليها مش نايم، أكيد نغماته حتكون أعلى، والمنومات. كيف يتم تشخيص الشخير؟ العيان بيجي أصلاً مرته مشخصة وخالصة. إحنا كدكاترة أنف وأذن وحنجرة نفحص الأنف والفم. لو لقينا أسباب في الأنف مثل انحراف حاجز الأنف أو تضخم للأنسجة أو جيوب أنفية يجب إصلاحها. في الفم ممكن يكون في تضخم للوزتين أو ارتخاء للحنك اللين اللي هو الجزء الخلفي من سقف الفم، وهذا يجب معالجته جراحياً. بعد ما فحصنا المريض بنبعته لمعمل لتسجيل نفسه أثناء النوم. طرق العلاج: أول شيء لو واحد ناصح نقول له نزل وزنك، بطل دخان وكحوليات، حاول تستغني عن المنومات. في أدوات كتير تنباع بالصيدلية ممكن تفيد البعض والبعض الآخر لا. مثلاً في لزقة بحطوها على الأنف، أو في أدوات بتوسع مدخل التنفس. وفر فلوسك، ما رح تستفيد من هالشيء. في رباط ممكن الواحد يشتريه بيساعد على إنه يرفع الفك السفلي لفوق، ممكن الواحد يجربه. الطريقة الثالثة في واقي الفم اللي بيساعد على إنه الفك السفلي ينسحب لقدام مع اللسان. استمريت عليه يوم يومين مش هتكمل أسبوع. في مخدات معينة بيلبسها الواحد على ظهره فمش حيقدر ينام على ظهره، بينام على جنب. الناس اللي بتوقف عندهم التنفس مهم جدا إنهم يستعملوا قناع التنفس. هذا الجهاز بيضخ الهواء تحت ضغط عالي فبيجبر ممر التنفس إنه توسع. آخر شيء هي العمليات. طبعاً عمليات الأنف والفم اللي حكينا عنها مثل تصليح حاجز الأنف أو إزالة اللوزتين. ممكن نستخدم الليزر أو الإشعة الراديوية لمعالجة الارتخاء الحنك. الفكرة أنه يتم بهاي الأشعة معالجة قاعدة اللسان والحنك اللين، مما يؤدي إلى ضمور هاي الأنسجة. في عملية جديدة ما لها بأوروبا غير يمكن 10 سنين، وهي منظم ضربات اللسان. هو جهاز يتم زراعته بالصدر مثل منظم ضربات القلب، بيحسب لك أنفاسك، وأول ما تتوقف بالليل عن التنفس يرسل ضربة كهربائية للسان تقبض اللسان، وبالتالي بتوسع مجرى النفس. بتعرفوا أي حدا ممكن يستفيد من هاي المعلومات، لا تحرجوا وتسوي له تاج، بس ابعث له الفيديو بالسر.